انا نتقاسم بزاف صوالح مع المحبين تاعي، وبزاف يسالوني وانتي واش تحبي تاكلي؟ انا نموت على الشوربة فريك. صح هي مجرد شوربة، بصح مع طماطم فريسكو يتبدل كلش. عندها بنة طازجة نلقاوها غير في فريسكو. فريسكو صح من الجنينة للكوزينة، هذا هو السر نتاعها، وانا راكو عرفتوا السر نتاعي علاش ماكلتي دايما بنينة. فريسكو سر البنة في طيابي.